اهلا، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنجهز مع بعض وصفه لجوع اخر الليل. الوافل بالبسكوت طعمه خطير، مختلف عن اي وافل اكلتيه قبل كده. طعمه خطير وسهل وسريع، وفي دقيقتين هتكوني مجهزاه. يلا بينا نشوف جهزنا ازاي. اول حاجه جبته بيضتين وربع كوبايه من السكر، مع كوبايه من اللبن وكوبايه من الميه ومعلقه صغيره كده من القهوه سريعه الذوبان، ونقلبهم كويس لحد ما المكونات بس تختلط مع بعض. كده خلاص السكر داب وامتزجوا مع بعض. ننزل بكوبايتين من الدقيق و... ونص كوباية من النشا، ورشة من اللهم صل عليك يا نبي، من بيكنج باودر، ومعلقة كبيرة من ايه يا جدعان، ومعلقة كبيرة من الكريم شانتيه، بتخليه تعتله طراوة كده، بتدي طعم خطير. نفضل بقى نقلب لحد لما ما نلاقيش اي تكتلات فيه. هنا كنت نسيت الزيت، ربع كوبايه من الزيت، ونقلبهم كويس جدا لحد ما المكونات خلاص. وهنا كنت سخنت مكنه الوافل. ننزل بقى بالوافل. خلي بالكم ما تمليش مكنه الوافل علشان ما يوقعش، لان هو لسه زي الكيك، لسه هيتضاعف. فايه، خليكم واخدين من بالكم من الحته دي يعني. مش بنملي المكنه وبعدين لسه هنقفلها، فمنمليش بقى المكنه. كده خلاص بنقفلها، وهي مجرد دقيقتين بيطلعلك الوافل. بصي، احسن ما تشتري برا. شوفي قطعة الوافل برا عاملة كام. هنا شايفين لونه بقى جولد وخطير؟ شايفين؟ خطير. نطلعه بقى، كان سخن جدا. نطلعه. المفروض نطلعه على شبكة، بس أنا ما عنديش، فانت سيبيه متهوي شوية علشان ايه ما يعجنش معاكي. ننزل بقى بقية الوافل. لو وصلت لحد هنا متنسيش تشتركي في القناة لو لسه مش مشتركة، وتعملي لايك وتشيري الفيديو لاصحابك علشان ايه يوصل لعدد كبير. شايفين كوبايتين من الدقيق ومش مليانين قوي، عملوا لنا قد ايه من الوافل. والله العظيم طعمه خطير، لازم تجربيه الطريقة دي. نرص بقى الوافل علشان ده هنعمله كأنه طاجن كده او صينية. ننزل بقى ايه بمسحة كده من الشوكولاتة. طعم خطير. تعملي بقى مع كوباية نسكافيه او ايس كوفي بالليل كده، خطير روقان. تدهني كل الطبقات، وبعدين سيحت شوكولاتة ونزلت بيها برضو. لو وصلت لحد هنا متنسيش تصلي على النبي في الكومنتات. نفرد بقى الشوكولاتة على الوافل كله، وبعدين هنجيب بسكوتة ونكسرها بتنقل طعم الوافل في حتة تانية. والله بجد بتنقل الوافل في حتة تانية خالص. انت ممكن على فكرة ما تزينهوش وترش عليه بس رشة من السكر، او تنزلي بكراميل. اي حاجة عندك متوفرة زيني بيها. لو حابين ان انا اعمل معاكم وافل حادق اكتبولي في الكومنتات وانا هعمله لكم الوصفة الجاية. بعدين هننزل بصوص شوكولاتة وبس كده. نشوف بقى اللي كان في المكنة. واو خطير. هدوقه معاكم. بصوا طعمه تحفة، والله بجد تحفة فنية. خطير. يلا بقى قومي جربيه وقولي لي رايك في الكومنتات. ده الوافل ده طري شويه، لان انا كنت حابه ان انا اعمله
كأنه صينية كده. انما الوافل اللي انا عملته ده مقرمش بقى وفظيع برضو. هطلعه بقى وهويه برضو، وده انا هسيبه سادة لان الاولاد عندي مش بيحبوا بالشوكولاتة، فانا هسيب لهم ده سادة. هوريكم القرمشة دلوقتي بس اكيد مش هتسمعوا. شوفوا بفرجكم هنا ان هو قد ايه مقرمش. بس كده. لو الوافل مبينجحش معاكي جربي الطريقة دي وهتدعيلي. هنا بقى كنت محتارة ان انا ارصه ازاي عشان شكل التصوير وكده مش اكتر يعني، انما ترمون في الطبق قدام للعيال وخلاص. بس كده الفيديو خلص معانا.